ضل سقطي كل الوقت؟ ايه خلص ضل علي. هيك ضل لا خلص احكي عم تصور هلا. ايه خلص. طيب نحن تلاميذ الاستاذ حافظ بحمايه التراث. لا لا نحن زملاء. انت الاقدميه الك. زميل زميل. ايه ف انا كنت عندي عده اشياء، بس كيف وحده ما بعرف هلا. لا. الانسب رح ذكركم بشغله من وحي التراث، وهيدي غنية الشباب بالحركة عملناها بحفلات وبالمهرجانات اللي كنا نعملها بماري حنا، وضربوا عليها وغنتها الجوقة تبع الحركة، وبعيد ماري حنا سنة 2000 كمان غنوها. هي التحوير على لحن هلا هلا يا تراب عنطورة للاخوان رحباني، يلي هو لحن تراثي بيتعلموه من ستهم. هو هيدا انا حولتها ل بتعرفوها هلا هلا يا شواطئ انفي. فبتصير هلا انا ما رح غنيها، رح اقول الكلمات، ولكن فيها تسجيلات مغناة باصوات الجوقة بانفي وولاد الحركة. قول هلا هلا يا شواطئ انفي، يا فقش الموج يا حب كبير، نحنا والريح عصفور نلفي، دوالي بتدور والخير كتير. شفتك عالشط والموج الهادر، ومراكب صيد بعرض البحر، أنا عالبعد قلبي ما قادر، ناطر تتعود أيام السحر، سباحة مشاوير والشمس تطير، شلتيني وشباكك عالق رف فرافير. الله الله يا شواطئ أنفي، يا تحت الموج يا حب كبير، نحنا والريح عصفورك نلفي، دوالي بتدور والخير كتير. وقفتي عالراس والقلعة تحتك، تومي البعيد والشال يلوح، عروس البحر ما بتطلع اختك، جمالك بان عطروب يفوح، بيض وتعصير توابل وتخمير، والليل كاسك رح نشرب والعيد يصير. الله الله يا شواطئ انفي، يا فقش موج يا حب كبير، نحنا والريح عصفورك نلفي، دوالي بتدور والخير كبير. يلا ترجع الدواليب. هلا في وحده ثانية بس كمان من وحي التراث، عملناها اسمها انشودة الملح، يعني بيصب بنفس الموضوع اللي حكي فيه وليد واللي حكي فيه الاستاذ حافظ. الموضوع لانه هيدا تراثنا، هيدا التراث بيميز انفي. فهي انشودة الملح، انا نشرتها على الانترنت على كل حال، والفتها ب 16 حزيران سنة الماضية 2013. وفيها تحية كمان للمعلم رامح نخول، لأنه أحد الأفكار اللي واردة فيها هي عن لسانه كانت، لأنه قال بأحد المقابلات إنه هو تعمد بجرن الملح، إنه أولاد أنفي معمدين بجرن الملح. فمشان هيك إيه. فأنشودة الملح هي مع هالدولاب اللي عش وزمن يدور يبرم بالريح، يعبي الجرن مية بحر، اسقيها وكنس حرك حوش وش زهور، كوم وعبي بسلي خيط شوالي شر، حمل عكتافك ابيض نفنافك لعضرب اسعافك داير الناطور. انا ابن الشمس وشط البحر وهوى السما، ابن الطبيعة نعمة ووف ملح الارض، بعطي الحياة الطعم الطيب وبلسمها، طهر عفنها بخفف ورمها، وجع بحب بكفي شوية، تملح هالدنيا تنقي الخلية والخير يفور. بدمعة عينك بكرج بوقع فوق خدودك، بعرق جبينك بضوي تلمع عبكياس، بنقطة دمك بحمل همك بحمي وجودك، الملح بكيانك روحك جسمك والإحساس، مني الملاحة ومن الملاحة تعباتك راحة تعطي السرور. بجرن الملح ابنك أنفي قلبه تعمد، هيدا رامح قال. بجرن الملح ابنك أنفي قلبه تعمد، زارع عالشط ذهب الأبيض ودواليب، تاريخه جرح مقطب مخفي وعم يتجدد، نورس بيغط حلمه بينفض وعده يطيب، مستقبل جاي ملحك الحكاية، تراثك آية وضوي المعمور. حلو. أهلا وسهلا. جرتة؟ لا مو جرت، بس بدنا نعمل مسرحية. بدنا يعملوا الأولاد مسرحية. يلا. مشان هيك. خلص دور الكبار، هلا اجى دوركم. يلا. في ناس فيك تصورين صورة عادية.